الشهيد حسان سليمان عوض، مدينة إدلب، 7 رمضان. الله أكبر. 7 رمضان، الصلاة على الشهيد حسان سليمان الذي سقط مع شهدائنا الأبطال. الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا شباب، نقل الشهيد من هذا المكان إلى جبانة الشرقية. طريقنا بإذن الله عز وجل آمن، بس نتمنى من الجميع يسلك طريق هادئ من دوار المحلين باتجاه الجباني وبس. يا شباب، كل واحد له قرش عند اخوي حسان بيجي لعندي او عند واحد من اخوي. الله يسامحه. اي انسان يا شباب غايب يعني حاضر. الله يسامحه، الله يسامحه ويسامح كل الشهداء. الله يسامحه ويسامح كل الشهداء. تكبير. 7 8 مدينة إدلب. والاخذ العزاء، اخذ العزاء جماعي 4 شهدائنا في هذا المكان لشهداء ادلب في ساحة الحرية، في ساحة الشهداء، في ساحة الشهداء، هون صار ساحة الشهداء. لا اله الا الله والشهيد حبيب الله. 7 8 مدينة إدلب. الشهيد حسان سليمان عوض.